chill هون المناطق هي. لك مرحبا يا حلوين، يا احلى ناس بالدنيا. شو هالشراسة هاي؟ شو هالمحبة؟ شو هالدعم؟ شو هالحب هاد؟ يا مو دخيل الله انا. فاتح live على الطريق، انه قلت باخدكم معي كزدورة، انه نتسلى. شفتوا شو عملنا؟ شفتوا شو حلو اللي صار اليوم؟ ليك عبودة، افتح لي عندك، اقرا لي هيك اهم التعليقات والاسئلة. okay. لأنه انا عندي من كتر الضغط ما يبينوا. okay. حط تعليق انه رايح، عرفت؟ انا احنا اتفقنا ما بقى اضحك الضحك انا. فكرة كثير حلوة. تقريبا هي حلوة بس تستفز كثير عالم. ولا وينك؟ شو ما بعمل عم بستفز كثير عالم. ايه؟ okay. طبيعي. شو بدك تشرب؟ شو بدي اشرب؟ Good question. نقلب بدون دعايات. Okay. Ice coffee. ما فيها دعاية. إيه، لا. لوين الكزدورة؟ والله بشيل نطلع على التلجات. في تلج فوق؟ لازم. ايه بشيل نطلع على التلجات، طالعين على التلجات ننبسط ونشلي. اسألونا انتو واحكوا لنا احاديث وانا يعني قاعدين ننبسط نغير جو. كثير مشتاق لكم، كثير حاسس انه هيك يعني غنية اليوم ذكرتنا بعبود اكثر من الشامي، عبود زمان. واليوم حابب يكون ال live live يشبه لايفات زمان، هيك نقعد نسرد ننبسط نغير جو. وين يا خال؟ هلا يا حبيبي. شو نشرب؟ Ice coffee. Ice coffee. ايه سودا. وانت؟ اشتقنا الصراحة، وأنا كتير اشتقت لكم. ابداع حبيبي يا رودي، انت حبيبي. ان شاء الله رمضان كريم عليكم، حيكون رمضان كتير حلو. انفي احمر من البرد، سقعة. كومنتات طالعين بوجهك. طيب احسن، بس ما بحب هيك، هيك احلى. حبيبي يا صباغ، حبيب قلبي انت. ورجينا خواتمك. كالخ الجدري بوشك. ايه عندي تصوير. التصوير شو بيعمل؟ يعني اول ما اقول عندي تصوير بيعبر وشي عن الحالة بحبه اوتوماتيكيا. يعني صراحة انا كتير مبسوط اليوم لانه يلي عملته والنجاح يلي صار اليوم شي كتير حلو. كتير ممنون لإلكم، أنا كتير بحبكم لأنه دائما بأي مكان بيكون محل رهان علي بتفوزوني فيه لو شو ما كان، تتر مسلسل، جائزة، أول غنية على الفضاء، يعني أكيد أنا حفوز، ما بخاف على حالي. روح يا كار. فإنه الحمد لله إنه شو ما عم نعمل هلأ، شو ما عم نعمل، إنه بنروح بناخد جائزة بتصير موضة، نعمل غنية بتصير موضة، عرفتوا؟ فإنه لطيف، شي حلو إنه موسيقتنا والشغلات اللي عم نعملها، حتى كيف انتو بتحبوني صارت الناس تستوحي بالتصاميم وبالاشياء. كل هذا الشيء انا كتير مبسوط فيه، ومبسوط فيكم وممنون لإلكم دايما. هلا بس ما تفل حتنزل قريبا ان شاء الله exclusive على Spotify، ما حتنزل يوتيوب لانه بدي اياكم كلياتكم تروحوا تسمعوا اغاني وموسيقتي على Spotify. ليش صاير غريب يا تقبلني؟ تعبان اليوم كثير تعبان، فايق من الصبح كرمال تنزل الأغنية وعم نتابع لتنزلكم بأحسن quality وأحلى طريقة وبتليق فيكم يا حلوين. وصراحة في مفاجآت جاية أكيد ما حتتوقعوها، قد ما عن جد حلو. حبيبي نزارو اللي ما بيشتغل عنده Spotify بينتحر، ما بعرف دبروا حالكم صراحة. في أسئلة حلوة؟ لك يا تقبروا قلبي، شو هالمعنويات الحلوة هاي؟ شو رفعة هالطاقة هاي اللي بتعطوني اياها دايما؟ كبرني ربكم. يعني مالك كرهنا؟ لا بالعكس، شو مبسوط فيكم، شو بترفعوا الراس. واي حدا بالدنيا بتمنى يكون عنده هيك جمهور مثلكم. ليك له الشامي بالسيارة ما يزمر كثير. ها اذهب الى الجحيم. شو صار انك حاليا؟ انتو حابيني زيادة والله. انا نحفان مختفي. قد ايه بتحبنا من 10 مليون؟ حياة الله. هيك هيك حصوم رمضان. وانت احتليت اليوتيوب ورايح ل Spotify؟ ايه صراحة، لانه الجوائز العالمية تصنف ب Spotify اكثر، فبدنا جوائز عالمية قريبا، بدنا نحقق ونكسر ارقام باذن الله عالمية. هذا الحلم الجديد. وزع ايفونات. صح صح. ايه ليك شو عامل؟ شو طبختوا اليوم؟ والله مشاوي. انا عم جاوبهم يا زلمه، يا زلمه شو بريء انا وحياة الله. بيضحكوا علي وبجاوبهم. والله خليتوا الانستا يعلق من قوتكم. اي والله، وما بعرف شو سر هالمحبة وشو سر هالشراسة، بس يقبرني الله اللي خلقكم صراحة، لأنه ما في مثلكم. عبود شو وقت تجي لبغداد؟ فدوى القلب بغداد أني. صح قلتها صح. جهزوا لي الدولمة واني جايكم، ما طول باذن الله. تمام تجي المغرب. كنبغيك وحنان حبي. والله اموت عليكم انا العراق والله. كان جاءك الكشري. يعني انا عندي هيك شوية معلومات خطيرة، بس بتقول انه او اعرف كم يوم يعني ممكن نكون بلا ما احكي surprise. Surprise. خلص احكي احكي كم يوم ان شاء الله. ما بقدر، ما بقدر اخبي عليهم شيء. كم يوم ان شاء الله، وقريبا كثير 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 هالمرة عن جد قريبا بكون بمصر، يعني شغلة كم يوم. حكيني حمصي، ليش حصة حمص ضايعة؟ لترجعوا حلاوة الجبن للحموية. ليش ما تحكي على تونس؟ اعتبرني تونس. ايه جهزوا الفسيخ والكشري والطعمية. موريتانيا؟ بلا اكيد بعرف موريتانيا. ايه انه اذا عندي جمهور بموريتانيا يقبرني ربكم. كان حدا هلا على X عم يعمل لي mention، عمل لي نوم باكستان، بس ما صدقته صراحة. عم بتواضع اني انا مش عارف. ايه امتى حفلة مصر؟ Good question صراحة. هلا مبدئيا بنبدا بزيارة حلوة، بنشوفكم بخير، بنشوف شوارعكم الحلوة وكل شيء بخصكم الحلو، وبنشوف شو الوضع وين بدنا نعمل حفلة حلوة، وبنعمل أحلى حفلة بالعالم. بس صراحة أنا إذا عبالي أشكر جمهور، عبالي أشكر جمهور المريخ، لأنه اكتشفت إنه عندي جمهور بالمريخ وكان كتير قوي بهاليومين. فكل التحيات والشكر. أنا الطاقة بتاعتي بقت في رحمة الله، ممكن تديني طاقة إيجابية؟ عم بحاول أديها طاقة إيجابية بالمصري، بس عم فكر ثواني. أنا ما بعرف غير هو كده يا حسني. طب طلقني عن جد. ويم المطهر رش الملح 7 مرات، 7 مرات، 7 مرات. ثواني عم بحاول اتذكر شغلات تانية. بس بوعدكم لأتعلم اللهجة واديكي طاقة إيجابية باللهجة المصرية العزيزة على قلبي جدا. اعتبرني مصر وأهل مصر وشعب مصر وأكل مصر وشو كمان والدحيح وهيك. في بيو بيو أحمد محسن. يا أحمد محسن. يقبرني ربكم شو حلوين. في كمان كنت موت يا حلوة يا بطة. ايه كنت موت يا حلوة. صح كثير حلوة. أعظم شعب بالعالم، أحلى شعب. Original style style. ستيلك. وانت؟ على فكرة عم نغار من جمهور مصر اللي بتحبون هالقد. روحوا شوفوا تعليقات اليوتيوب، فوتوا شوفوا الانستغرام، شوفوا كمية التعليقات والمحبة اللي عم تجيني من مصر ومن تونس ومن ليبيا، طبعا المملكة والكويت، والله كلهم في حب بكل مكان. ليك لا بلا. صلوا على النبي. انا قصدي انه خي كيفي والله، كيفي حبهم. قرب نار الغيرة. صار في ثلج. بعيط. ورق الجليد. هيك صار الحكي، والله مالي دارس. ما قصدي علي صوتي عليكم والله، عصبت. كل اليوم قاعد عم يعني عم حمادات قلبي وحمادات قلبي، وكل ما بطلع على الاعلام حمادات عيوني وحمادات قلبي، وصار الكون كلياته يعرف فيكم وعرفتوا عليكم، وبقول لهم هدول حمادات ويقبروني ويقبروني. بس انتو نقاقين صراحة، يعني ما تخبروا حدا، نحن 21,000 بين بعضنا. خلص ذكرني، يلا تعال مشان ما يزعلوا الحمادات. شكرا لحمادات مصر اللي يبروا قلبي، شكرا لحمادات الأردن، شكرا لمحبة فلسطين الغالية وليبيا وتونس والجزائر اللطيفين والمملكة والكويت وقطر طبعا تاني حفلة بحياتي، لبنان اللي تقبر قلبي كمان. ثواني ذكرني، لا والله شعبيتي واسعة طلعت، طلعت عالم والله طلعت عالمي، عندي جمهور بكل مكان. واخيرا وليس اخرا وختامها مسك، بلدي وولاد بلدي سوريا اللي يقبروا قلبي بجاه الحق اللي هن بظهري. وعلى رأس القائمة دولة الحمادات، لأنه هدول هلا قريبا حيستقلوا. هلا المهم ما ضيعوا السيرة، أنا جايكم بطلب وإن شاء الله ما تردوني خايب. من زمان حاب أطلب منكم هذا الطلب، بس كنت عم حاول لاقي الوقت المناسب، وأنا اليوم بقدم لكم شيء كتير حلو وتعبان فيه، فصار وقت ردولي الجميل. جوزوني. بعد رمضان، بصبر لبعد رمضان. خلص انا قررت طلق انا وعنتور، حياة الوحدة هي ما بقى تناسبني. ايه بتفرحوا فيي؟ طيب انت اعطينا مواصفات وما عليك. بس يا بلح طلع زيت الدنيا. Good question صراحة. يكون عنده جناحين ومنقار وشخصيته قوية. لا لا ما بدي اتجوز عنتو، خلص انا طلقته. عضني وعلاقة toxic صراحة. زلمة نقاق بشكل مش طبيعي للأمانة. بعدين انه مخه سميك، انه شو ما بقول له شو يا عمي بضل عيد شو خلص شو يه. بعدين لشو بدي اتجوز؟ لكي نشرب المرطبات مثلا؟ هسه صارت فقرة ثابتة. ليش حاليا؟ Good question صراحة. هي ال ايه مشان هيك. عامل لك من الاول انا ما حدا بحس علي. العدد طلع معكم فوق ما لساتني متواضع بعد ما صرت عالمي. صراحة هي الحمد لله رب العالمين هيك باين الراحة على وشي، لأنه سر سعادتي اللي حرفيا أنا هلا عايشها هي الاستقرار، النجاح، حب الحمادات، كل هاي الشغلات عم تأثر على سعادتي اليومية كلها مع بعض. الحمد لله. شو هالدقن هاي تكرم. ضليتوا تضحكوا على دقني اول شي لكملت. ربنا كبير، ربنا كبير. ايه النجاح، الحمادات، شو كمان، السفر، كل هاي الشغلات تعمل سعادة. ايه والاستقرار يعني عموما اللي انا حاس فيه هلا. ما ضل مطب وما اكلته. شلون اشرح له؟ Welcome to Lebanon. حادث. حادث مو مطب. لا الامور بخير. كنموت عليك، ولو انا كنموت عليكم وكنبغيكم وحنان. سمعت انك بتنام 16 ساعة. كذب وافتراء، كذب وافتراء. انا عندي ارق اصلا وعندي صعوبة نوم بس. يول ليك والله صوتي حلو، ليه ما بعمل فنان؟ فكرة كنت جاي اقول لك. والله إيه والله. بصير عندي جمهور. ليش لا؟ احتمال تصير عالمي. يا رب يا رب. كل شيء وارد بهالحياة. يا رب. بغنية براسي ما بتتغنى. Okay طيب اخذنا فكرة نحن عموما. عايز اشوفك لو جاي مصر. والله جاي، والله العظيم جاي قريبا، لانه انا عبالي اجي على مصر وشوف هالبلد الحلو، هالشعب الحلو. والله يا ول هاي عراقية الا شلون يا ول؟ ما تدري يعني اصلا من وين؟ عايش بيك؟ شكلك رح تنطح الشوفير. لا عادي، احنا هيك بنحب نتخانق نحن وسقف السيارة كل يومين. نوصل على السما معلم. انا بصراحة كنت عم فكر برمضان اعزم شي 10 12 حمادة ونفطر سوا برمضان، اذا كنت بلبنان او اذا كنت بمصر. شوف وينكم، بعزمكم نطلع بنفطر سوا. والله بشيل. شو رايكم بالفكرة؟ خير معكم. خلاص انت. بس بموت في الشتيمة. خلص خلص، هاي الشغلة حنعملها على رمضان. بنشوف الحمادات وين، بسمعهم الغنية الجاية وبنفطر مع بعض على رمضان. مو على رمضان، يعني برمضان. يا جماعة والله العظيم أنا بدي من الكل أنا بدي من الكل إنه أنا وفاتح live وعم بحكي مع الحمادات، مو كل شي بقوله يعتبر تصريح. تصريح على X، تمام؟ بصرح هيك بشغل مخي وبقعد افكر فيها وبكتبها على X. هون قاعدة على X، ما انا بحب احكي معكم يا ما بدي. وحياة الله بحب كون على طبيعتي معهم. هلا وقف راح هناك على الجبهة كلها. تعال اخذنا على الجبل. نوصل على السما. رايح شوف جمهور المريخ. تعال. وحياة الله يخرب بيتك من حالك. ماشي الحال. ايه الو الو، انا هون ناطرك على ماكدونالدز. حبيز، انا هون عند ماكدونالدز. ليك بس في ثلج. يه عملنا اعلان لماكدونالدز. لا ده غير شيء. اشتغل. اشتغل. المهم نرجع لحديثنا. ألو. التصريح ل X. هون بدي احكي معكم على طبيعتي مثل ما انا بحب. ما بحب اتصنع اخي، اذا بدي اتصنع ما بدي افتح ال live بلا. تعود من سنين بفتح وبحكي معكم بعفويتي ومثل ما انا بحب، واللي بقلبي بقلكم اياه، والمزح اللي بمزحه مع رفقاتي بمزحه معكم، لانه انا بعتبر نحن هيك قعدة عائلية، بغض النظر انه انتم 20,000 بني ادم، بس انه رواق هيك عائلة بين بعضنا. فبدي بدي عن جد لما نقعد نحكي احكي بطبيعتي، فما كل شيء هون بينحكى بينزل. خبر عاجل، الشامي يقول انه سوف يتزوج عنتول. حبيبي شبك شبك، بمزح. خبر عاجل، الشامي يصرح انه سيزور مصر لكي ياكل الطعمية فقط. لا اخي، هذا مش خبر عاجل، هذا طعمية وكشري، مش بس طعمية. عط له الخبر بس على الاقل. طعميه وكشري. فانا بحب اني اكون معكم على طبيعتي، ومثل ما انا بحب امزح. ومش حورجيكم الثلجات، حورجيكم الثلجات. مبدئيا نحن دائما نشوف الثلجات صرنا بالمريخ. هو حب يورجيهم الجمهور. ال live ذكرنا باللايفات القديمة. والله انا مشان هيك عم خفف، لانه يعني بصراحة صرت انه اول ما بدي اطلع لانه بكره بدهم ياخذوا خبر ويقولوا انه صرت شو ما بدي احكي. فهمت شو قصدي؟ انه بدي اكون على طبيعتي يا اخي، مشان هيك انا صرت انه ما بدي، يعني ما يا بدي اطلع انا مثل ما انا بحب معكم، مثل ما انا بحب احكي معكم، وانه هذا جمهوري وانا هن هيك بحبوني وانا هيك بحبهم. يا اخي خلص، بس بنزل على X تصاريح واخبار عاجل، خبر عاجل جوازي بعنتور، نزلوا على X رواق. اخبار مهمة هيدي بتكون. مبدئيا. Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim. Sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim. Sımsıkı ben gel hemen. المهم كنت عم اقول لكم حورجيكم الثلجات حلوين. ان شاء الله عجبك. ان شاء الله عجبكم كلها. سكرت live بوجهي. قطش النت والله العظيم. طلعنا نورجيكم الثلجات بس طلع ما في شبكة. يقبرني ربكم شو بحبكم انا. والله لو بتعرفوا حجم المفاجآت والشغلات اللي بحضر لكم اياها بالعراق، تونس، تونس كتير قريبون كمان، بالعراق، بالاردن، عمان، بمصر، كندا، اوروبا، امريكا، استراليا، كل مكان بحضر لكم حجم اشياء باذن الله بترفع الراس وحلوه، لانه انتم بترفعوا الراس وحلوين، لانه انتم بتستاهلوا. يقبرني اللي خلقكم. يا تقبروني والله العظيم اني ناطر بس شوية استقرار وبعيوني جايكم، بعيوني. ما بنحب التلج، نباتيين نحن. شو؟ هذيك اللحمة، هذيك اللحمة ضايعة. هديك اللحمة ما فهمت. عبود بكرهك، شكرا. أنا بحبكم. والجزائر والله بعيوني. شو أنا ما بنبسط والله، بفرح من قلب قلبي لما أجي أشوفكم. أنا حبيت أطلع عليكم بقولكم إني أنا كتير بحبكم وأنا ممنون لإلكم، لأنه أنتو دايما سانديني وبترفعوا لي راسي بكل مطرح، ومبسوط بالتجربة اللي عملناها اليوم، والحمد لله إنه تصدرنا الترند اليوم. هاشتاج اسمي بعتقد متصدر ترند على X وعلى يوتيوب، الحمد لله رب العالمين. هذا بفضلكم طبعا. وبإذن الله بعد رمضان جايتنا كمية اشياء كتير حلوة بترفع الراس وبتليق فيكم، لانكم جمهور بيرفع الراس. بحبكم انا، حب وحنان يا حلوين، تصبحوا على خير.